بونجور، ان شاء الله تكونوا بخير. دونك ان شاء الله اليوم باش نبداو نخدموا في ليكواسيون ديفيرونسيال تاع السيركوي ار سي اللي هي باش تكون ان شاء الله اون فونكسيون دو كيو يو سي والاي. دونك هذا هو السيركوي ار سي. وقبل ما نبداو في ليكواسيون ديفيرونسيال وكيفاه نطلعوها نحب نقول لكم راهو احنا باش نخدموهم اون فونكسيون نتاع الكيو واليو سي والاي، مالغري انه وقت اللي يطلبوا منكم ليكواسيون ديفيرونسيال في السيركوي ار سي لا بلوبار يطلبوا الكيو واليو سي، الاي يطلبوها مع السيركوي ار ال. دونك تو باش نحكيو فيت في على حاجات قريناهم في لي دو فيديو الفايتين، وين قلنا انه الار سي معناتها ريزيستانس وكوندنساتور هيك عليه يسمى سيركوي ار سي، والار ال قلنا هي بوبين وريزيستانس. بالنسبه للسيركوي ار سي قلنا اللي هو راهو متكون من جينيراتور ا كورون كونتينيو، وقلنا البورن بوزيتيف نتاعو راهي هي الطويله والقصيره هي نيجاتيف، والشارج دو كورون يخرج من البورن بوزيتيف. التونسيون والكورون عندهم سونس اوبوزي، وبالنسبه للجينيراتور عندهم نفس السونس. قلنا راهو زاده متكون من ريزيستانس اللي هي الار، وقلنا راهو متكون من كوندنساتور اللي هو السي. بالنسبه للكا هي الانتربتور اللي هي تتسمى بالعربيه القاطعه، وعندها دو بوزيسيون. البوزيسيون الاولى تسمى بوزيسيون 1 اللي هي تدل على الفاز دو شارج، والبوزيسيون الثانيه هي البوزيسيون نتاع الفاز دو ديشارج. علاش قلنا فاز شارج وفاز ديشارج؟ على خاطر الكوندنساتور الرول نتاعو هي يعمل ستوكاج دينيرجي الكتريك دو تيل سورت باش يعبي على الاول ومن بعد تليكا باش يخرج الطاقه اللي خزنها. ان اكزامبل بالطبيعه اللي هي البطاريه نتاع التليفون وحكينا عليها وتنجم تعمل طلع على لي فيديو الفايتين. توا باش نبداو في لي زيكواسيون ديفيرونسيال بالنسبه للسيركوي ار سي اون فونكسيون دو كيو يو سي والاي. دونك قبل كل شيء شنو معناتها ايكواسيون؟ معناتها هي ايغال، وشنو معناتها ديفيرونسيال؟ معناتها باش نلقاو يا اما بريميتيف يا اما ديريفي. دونك كيف ما قلنا كوندنساتور فيه بوزيسيون واحد وبوزيسيون الثانيه، دونك عندنا دو فاز، عندنا دو بوزيسيون. في اي كيستيون فيها كوندنساتور باش نحكيو على البوزيسيون الاولى والبوزيسيون الثانيه. يعني ليكواسيون ديفيرونسيال باش نبداو بها اول وحده هي في بوزيسيون 1. لهنا باش ناخذوا ان سونس للسيركوي نتاعنا. دونك البوزيسيون 1 هي هكا، داكور. دونك البوزيسيون 1 باش نعملها بكولور، والبوزيسيون 2 باش نعملها بكولور. بوزيسيون 1 لهنا باش ناخذوا السونس بوزيتيف، نجمو ناخذوها كيف ما نحبوا، انا خديته هكا. دونك باش نرسموا التونسيون عندنا لهنا هذه الاو، يمشي الكورون كيف ما قلنا من هنا هكا، الاي يخرج من البورن بوزيتيف. دونك هوني هكا عندك اليو سي ولهنا عندك اليو ار. دونك هنا باش نبداو الخدمه وباش نبداو دابخي لا لوا دي ماي. لا لوا دي ماي ايش يقول انه لا سوم دي تونسيون اي ايغال ا زيرو. معناتها وحنا خدينا السونس بوزيتيف نتاعنا معناتها يو ار بلس يو سي موان او هي ايغال ا زيرو. باهي تو شنو معناتها هذيك؟ تعطيك انه يو ار بلس يو سي اي ايغال ا او ان فونكسيون قبل كل شيء بنبداو الخدمه باش نعمل رابيل على هذاك الفورمول. قلت لنا الفريتا راهو لازمتنا نكونوا عارفينه باش نخدموا الخدمه نتاعنا. دونك اول حاجه قلنا انه ار اي هي اليو ار، قلنا انه يو سي فوا سي هي الكيو.
UR plus UC est égal à E. دونك باش نعملو كيف ما عملنا مع الكو باش تكون كلها اون فونكسيون دو يو سي. شنو معناتها هذه ديجا حاضره، بقات لك كان الاو ار. احنا اش نعرفو هوني باش نبدلو الاي qui est égal à R fois dérivée de plus sur dt plus UC est égal à E. لهنا بدلنا الاي بالفورمول نتاعها. نزيدو نمشيو ونقدمو القدام. دونك عندنا الكيو توا باش نبدلوها اون فونكسيون دو شكون؟ دو يو سي. باهي احنا الكيو عندنا دو فورمول، يا اما باش نخرجوها من هذه يا اما باش نخرجوها من هذه. باهي احنا حاجتنا بها اون فونكسيون دو يو سي، معناتها Q est égal primitif de I fois dt ما عندها باش تنفعنا، بالعكس يعني باش نمشيو ناخذو انه ال Q est égal à C fois UC. نجيو لهنا ونبدلوها R UC fois C sur dt plus UC qui est égal à E. لهنا C هي constante، مادامها constante باش تخرج على برا. donc R fois C dérivée de UC sur dt plus UC qui est égal à E. لهنا peut-être تقول لي راهي constante وديريفي نتاع الكونستانت سي زيرو، انت كيفاش تخرج على برا الكل؟ نقول لك راهو احنا لهنا عندنا برودوي مش سم. اش معناتها؟ دونك باش ناخذو اكزامبل. دونك 2x بلس 1 هي الفونكسيون باش تعمل لها الديريفي. شنو معناتها هذه؟ كيفاش باش تولي؟ باش تعمل الديريفي نتاع هذه بلس الديريفي نتاع هذه. دونك باش تولي لك 2 بلس ديريفي نتاع ال1 هي زيرو، هذيك كونستانت وحدها هيك عليه. بالنسبه كيف يبدا عندك برودوي 2 فوا اكس بويسونس 2 كلها باش تعمل لها الديريفي نتاعها. الكا هذيا باش تهبط 2 فوا 2، عندك 2 هذيا ما تشدهاش على خاطرو برودوي اي نون با سوم بويسكو برودوي 2، وجوست باش تعمل الديريفي نتاع هذيا اللي هي فوا 2 فوا زيكس. اوكي باش تلقى الديريفي نتاعك سي 4 اكس. نفس الكام تاعنا لهنا، الكام تاعنا هوني هي يو سي فوا سي، واحنا بحكم اليو سي هي الفاريابل. دونك هوني اليو سي تلعب الرول نتاع الاكس والسي هي الكونستانت اللي تلعب الرول نتاع الدو. توا نكملوا الخدمه نتاعنا. كيف ما قلنا الساعه مع الكيو راهو ديما بحذا ديريفي نحبوا الكويفيسيون تكون 1، انت ما نحبوا حذاها حتى شيء من الاخر. يعني هذه كل ما تلقى حاجه حذا ديريفي اقسم عليه طيروا. دونك كيفاش نطيروها الار سي؟ نقسموا عليها باش تولي لنا كلها 1. لهنا تولي لك ديريفي دو يو سي سور دي تي بلس يو سي سور ار سي est égal à E sur RC. هذه هي l'équation différentielle en fonction de UC. توا تبقات en fonction de I. donc en fonction de I باش ناخذوها هوني. donc نرجعوا للإيكواسيون تاعنا اللي هي UR plus UC est égal à E. les formules نتاعنا كالعادة تعطيك ال UR هي R fois I وال UC هي Q sur C qui est égal à E. لهنا ال I وصلنا لها هوني تبقات ال Q نعرفوها هي البريميتيف. donc R fois I plus 1 sur C والبريميتيف نتاع I dérivé de T qui est égal à E. مفهومة هوني؟ لهنا كالعادة باش نقسمو توا ما حناش باش ناخذو بيسكو ما عندناش الديريفي باش نحطو لي حذا الاي. دونك باش نقسمو هذيا الاي نحطوها وحدها باش تولي لنا اي بلس 1 سور ار سي بريميتيف دو اي ديريفي دو تي كي ايت ايغال ا او. يعني ككونكلوزيون صغيره كيف يبدا عندك اون فونكسيون دو كيو ولا يو سي ولا اي، انت الفونكسيون اللي حاجتك بها اون فونكسيون دو كوا هذيك هي الفاريابل اللي باش تحط ليكواسيون تاعك ديما موجوده فيها. 4 فورمول ا كونيتر اللي قلناهم اش بيهم هما نجمو ناخذ بوزيسيون 2. بوزيسيون الثانيه هوني كيف ناخذوا السونس اللي احنا نحبوه. واش باش تولي لنا السوم
نتاع التونسيون. دونك انت لهنا الاو ما عادش موجوده، اش باش يولي لك؟ تولي لك هذه زيرو، لهنا عندك زيرو وهوني اصلا ما فماش، دونك هنا باش تولي لنا زيرو وهوني باش تولي زيرو. دونك اون فونكسيون دو كيو باش تلقاها ديريفي دو كيو سور دي تي بلس كيو سور ار سي est égal à زيرو. لهنا بالنسبه لليو سي. بالنسبه للاي، بالنسبه لليو سي باش تكون ديريفي دو يو سي سور دي تي بلس يو سي سور ار سي qui est égal à زيرو. بالنسبه للاي باش تولي لنا اي بلس 1 sur rc primitif de i dt qui est égal à 0. نرجعوا لهوني باش نراو الزيروات منين جاو. دونك بالنسبه en fonction de uc نرجعوا، دونك هذه باش تولي لنا 0، هذه 0، هذه 0، كيف كيف 0 0 ولهنا 0. بالنسبه للاي كيف كيف 0 0 0 0. هيك هي en fonction de الكي واليو سي والاي، وفي لي دو بوزيسيون اللي هما البوزيسيون ديما نحبوها هيك كلا 1. نحطوا ليكواسيون اللي وصلنا لها اون كادر ونتعداو توا en fonction de UC. دونك لهنا عندنا بوزيسيون دو شارج والبوزيسيون دو ديشارج. هذا بالنسبة لليوم. كنكونوا كملنا ليكواسيون ديفيرونسيال تاع سيركوي ار سي en fonction de كيو يو سي والاي. à la prochaine وين باش نشوفوا لا سوليوشن.